السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة معانا الانترا 2021 CN7 عربية لسه زيرو اهي. هركب فيها النهاردة هركب فيها ان شاء الله ال LED ابواب وطابلو. احنا فكينا اول باب اهو. انا قلت اعمل الفيديو ده عشان انتوا ما تقلقوش، اللي معاه العربيات ديت ما يقلقش فين، ما يقلقش من تركيب الليدات. يعني دي العلبة بتاعت ال LED RGB، ده الليد، ودي العدسات. تمام، 5 عدسات اهم. واعتبر العلبة السوداء دي انضف علبة في الليدات بصراحة. اعمل ايه؟ تمام، ده الكتالوج كده. احنا ركبنا، احنا بنحاول مطولش عليكم كده. ركبنا في 4 ابواب اهو الليدات. زي ما قلتلكوا قبل كده، هو متعب وبياخد وقت كبير، بس بيغير العربية من جوه بصراحة. تمام، ودي العدسات اهي. نشوف كده بعد ما ركبنا بقى في ال CN7 2021 الليدات ركبت ازاي. شايفين الباب عامل ازاي اهو من فوق. من فوق طبعا في اضاءة بره فما يبقاش ظاهر قوي يعني، لكن لو في العتمة يظهر جامد اهو. هو داخل تحت التابلو لغاية الاخر ولافف اهو، كأنه نازل فيها بالظبط. قبل ما تركب الليد ده لازم تعرف هيمشي ازاي، وتحاول على قد ما تقدر يبقوا متصلين ببعض. يعني الباب اللي قداماني توصل مع التابلو في النهاية بتاعة الليد، ده الشغل الصح يعني. تمام، وده شايفين اهو راكب في العتمة يبقى ظاهر ازاي، والالوان كلها اهي، موف وبرتقاني واحمر واخضر واصفر، جمال الالوان. ابلكيشن الموبايل، تغير بالموبايل الالوان او تثبت اللون اللي انت عايزه او تشغله على الميوزك زي ما انت عايز. ليد الابواب في CN7 2021 الانترا. هو شياكة بصراحة، ممتاز. تمام، وبعد ما ركبنا في العربية معنا صاحب العربية الدكتور محمد. الدكتور محمد، صباح الخير. ايه رايك يا باشا؟ والله كله تمام. انا كنت قلقان في الاول عشان العربيه لسه جديده وكده، بس يعني انت الله ينور عليك، والله الشغل تمام ومفيش اي حاجه في العربيه، والله كله تمام يعني. مبروك عليك يا باشا. الله يبارك فيك، والسعر كويس، ويعني الراجل تحت امركم في اي حاجه لو عاوزين الصبح وليل هو موجود وشرفوه يعني في اي وقت. حبيبي يا دكتور محمد، ربنا يخليك. مبروك عليك الليد يا باشا. الله ينور. كان معكم حمادة DJ.